Yeah, the Hunter, Hurricane, MC Ifan, Hurricane على الكورس. 9613rap.com. هون وصلنا، ضيعنا بعض بإيدينا، كرمال يا بنت نحن عم نغضب أهالينا. وين الأمانة؟ عصر الخيانة، البنت بتلعب علينا وهي بتيابها مخباية. اللعبة صارت واضحة، لعبة البنت بالشب، اللعنة وصلت لتصير البنت تغضب الرب. ما في حدا منيح والعقل موسخ بالقذارة، بنحكي اليوم عن صاحبة الجنس اللطيف والعزارة. فجور وفسق والبنت باتت تتسلى بالشباب، وسائل التواصل كترت وانفتح للأمورة ألف باب. وصلت المرحلة إنه تكون 20 علاقة مع شباب على الشات. وصلت الرذيلة إنه الجنس اللطيف بين الشباب يعمل شتات. لك مع مين عم تحكي اليوم؟ والله عم ألعب على 10، مع مين اليوم السردة؟ والله صارت القصة فشخرة. وين الأعراض اللي كانت تحت الملاية مخباية؟ هلأ صرنا حبيبي معلش أخذ من تمك فرشاية. وصلت المرحلة تحكي مع الشاب ألف تبا، لازم على البنت تشلف شرفها شلف. معقول هون وصلنا، ضيعنا بعض بإيدينا، كرمال يا بنت نحن عم نغضب أهالينا. وين الأمانة؟ عصر الخيانة، البنت بتلعب علينا وهي بتيابها مخباية. معقول هون وصلنا، ضيعنا بعض بإيدينا، كرمال يا بنت نحن عم نغضب أهالينا. وين الأمانة؟ عصر الخيانة، البنت بتلعب علينا وهي بتيابها مخباية. اكشف ولا ما اكشف، استر ولا ما استر، لعبة وسخة صرنا بايد البنت حتى حالة تستر. علي بضمير مخبى بس شاكك عندهم ضمير، بتاخذ مصلحته وبتكبه، هاد هو الجنس الحقير. ما بشمل كله بكلامي لكن نسبة كبيرة كتير. وحدة بعد شرفها فجأة تحولت لعنسة، بتصاحب رجال كبير بياخذ امه لمأوى العجزة. لك ليش هيك؟ ثواني لعبة بعقله، لك ليش هيك؟ بس مشان وحدة لسه ما عم نتعلم ومنوقع بنفس الحفرة. مشتهي احكي مع بنت ما تكون بتحكي مع 10. سبا وحكيت اني ما بجمل الكل، بس القصص اللي عم شوفها خلت قلبي يقفل بيقفل. ضيع مفتاحه بوادي واندفن بقبره احمد، مانو الانسان اللي بينلعب بعقله. اخين مرة مشان بنت تحولوا لأعداء، كانوا اعز رفيقين صارت بيناتهم طارات. معقول هون وصلنا، ضيعنا بعض بإيدينا، كرمال يا بنت نحن عم نغضب أهالينا. وين الأمانة؟ عصر الخيانة، البنت بتلعب علينا وهي بتيابها مخباية. معقول هون وصلنا، ضيعنا بعض بإيدينا، كرمال يا بنت نحن عم نغضب أهالينا. وين الأمانة؟ عصر الخيانة، البنت بتلعب علينا وهي بتيابها مخباية. لما بتنتهي المشاعر بنت بتلبس القناع، بيعلق بالشبك مشب الشرف وسيلة اقناع. مو غريبة البنت تحبك تعشق غيرك بيوم تاني، جنس حوا ما بيتأمن حتى بتنساك بثواني. عم تتوسع هي الزهرة عم يزيد كبر الردمة، تفشي هيك امراض الاخلاق خارج الخدمة. بنت بتعلم التانية ضحايا الشباب عم يزيدوا، الشرف كلمة صايرة لعبة همهم للشباب يكيد. هون بيوصل نسح الاهل صار بيأدي للتدعر، كبر مجال التواصل حال بطريق التوعر. بنت ما بتكتفي بواحد بتخون معه 10، شب بيأمن لوحدة لا تتعجب تطلع داشرة. تلفلتني بالبيت على النت تفتح علاقة، عنا مواقع الشات بالمجتمع كإعاقة. استخدام التعليم حتى التمرد بالمدارس، استغلال المشاعر هم تزيد الفرائس. معقول هون وصلنا، ضيعنا بعض بإيدينا، كرمال يا بنت نحن عم نغضب أهالينا. وين الأمانة؟ عصر الخيانة، البنت بتلعب علينا وهي بتيابها مخباية. معقول هون وصلنا، ضيعنا بعض بإيدينا، كرمال يا بنت نحن عم نغضب أهالينا. وين الأمانة؟ عصر. بعصر الخيانة البنت بتلعب علينا وهي بتياب مخباية.